الحمد لله. بس هذه شغلتك ذيش ما فادتنا يا عامر، ما فادت. الرسالة ما كل حكينا عنها تتذكر، تبدو الله هو الحامي مو الحديد. ايه دكتور سعد مش سوالنا مخادعة. ها؟ قال ما هسه احنا لازم نحطها راس الدكتور سعد ونقول ما توصلت لنا عند الامريكان زين. كامل ياسين مو هنا عشان قلنا له انت ربعك الانجليزي هم كل شيء ما سوى شيء. زين بالقيادة واحد الامريكان واحد الانجليز. لا أسامة ما يشاكل رئيس يعني كامل ياسين يشاكل بس هو أسامة ما يشاكل. صقوري شلون الحزب يا رفيق سعد؟ والله بخير سيدي. والله نشوفهم والنشام وتعبير الشاشات بالشوارع. اي حزب الشعب فشت هذه غير هاي عشان يصدروها. اي هاي كانت الاعلام كلها معديها مجموعه الناس هذه هي فشت. الناس ما كانوا سابقا قسم منهم يجون قاموا يجون يسلكونها. لا ما كانوا يتوقعون هيك شيء. يجون طول. سيدي البارحة أنا بثلاثة أيام طلعت وقفوني حوالي 10 مرات. وقفوني. يعني إلى ما وصلت المكان. البارحة بحيث هسه عاود اجيكم بس ويا عوار القيادة تخوموا تعبانين خموا جيتوا من وقت. إذا جيتوا من وقت حتى استأذن عوار القيادة نشوفكم. هي عائلة هذه حالات احنا مبلغين الاستواء. هي عائلة أمريكية. قايلين لهم اذا صار شيء تلتحقوا استواء مع المملكات. واذا من غبشه تشوف حتى الناس اللي هم ما عندهم واجبات التحقوا يعني بشكل شيء تفصيل. لا تلوي ظهرك سيدي. ما أحب عند الوايرات. لا تلوي ظهرك. ايوه. لا بس زين هو مطلوب الشهر ويانا هسه. ان شاء الله. ان شاء الله. لا ان شاء الله. البارحة من بدوا طلعنا بهالحديقة وشوف هل العوجة هذا يهوس ما قلت هربط يا مال القوم. والله تالي شو انا قمت اهوس وياهم. هي تهبل هي حاجات هي طيب يغني هذه يعني مو بالعوجة عند العوجة. لا ها؟ أقول له مو بالعوجة يعني عند العوجة. اي ايوه. بس كسروا الطق عليهم الولد. طيب يعني لا ممتاز. ظل يعني على المدينه مسلسل 27 طيارة فرنسيين راحوا لهم 4 مشتركين فرنسيين؟ لازم موظفين لازم أول لا كانوا مشتركين بالقصف على كانوا بس على الكويت. لا احنا نفس يعني هم قالوا بس السعوديين والانجليز والكويتيين. السعوديين شفت حتى يسوون نفسهم مواد. من هو؟ على السعوديين ايه على اساس هم اشتركوا. انا متاكد ولا والسعودي يجي يشوف هذا النار الكبرى اللي امريكان. الامريكان قالوا انه 150 طائرة سعودية اشتركت. لا اشتركت السعودية 12 ونص طائرات الكروز الولد يوقعون منه خوش اعداد حتى الان. في الكروزين صعد سيدي. ايه هو مو سريع. بالمقاومات مخلص بس يراد لرماد دقيقين. اي ان شاء
عندنا هذول الولاد اللي بالبحيرة صغار وعويناتهم وشوف زينة ومدربين زين، وقعوا 3 من يمكن أو 4 بالمنطقة. يلقطوا إلى الرشاشات. هو مو عالي ومو سريع. سرعته 800 أقل من 800 شوية. يعني أقل من سرعة الطائرة، يعني ما كان عندي الصورة. بالرشاشة ينصار بالرشاشة يلقطوه خاصة هيد تو هيد يعني. سيجيكم 5 أو 6 غير منها. نعم. فوصيتهم خبرتهم في السنة. أبالكم هذا التصنيع العسكري أو هاي لا عكسية قلت للعرب. احنا وصينا الفرق أنا ما تطلع المدينة 9 مو لو 5 وصينا سميت بالجرسي. لا يا معود أي سلاح تلقوه ما يتفجر. نعم. يعني هاي ثروة. نعم. احنا ندور على النماذج هذا رأسا نصير. نعم. حقيقة رفيق خالد حتى أي شيء مكانها ما يمكن يجمع عليه. هذا رأسا عندنا عدد كبير الحقيقة يدون على التصنيع العسكري والهندسة العسكرية يأمنوه ويأخذ التصنيع العسكري. نوع يسموه بداية الحرب اسمها ألغام المغفلين. مصائد المغفلين. هذا هو لازم القطار قالوا عنقودية. الرمى القطار اللي جاء من البصر سيد. هي هذا عنقود. ضرب باللغمة السكة. قنابل عنقود. قضية صارت هاي كلش بسيط. سلاح قديم صارت، يعني احنا نملك النوع المتطور جدا منه استخدمناه من زمان. هاي صارت اكوانه. صارت. ولا هذا على الرجل. في محترم سيدي بس الرفعة معنويات عالية. لأن الناس كانوا بصيغة مخدمة مفيدة للنكير. كثير كثير. الله يحبك. كثير. الضربة تعتبر فاشلة بالنسبة لهم قياسا للسمعة مالتهم ووضعهم، وتجي هيك ضربة بالنسبة لهذا يعني أسلحة كل شيء ما سوى. هاي كلها يعني هو تكنولوجيا الورق والناس اللي ما عندهم قضية، يعني تريد يجي الأمريكي يعني يجي يقتحم لا ويحقق المستوى المطلوب نظريا حتى يحقق النتيجة العملية. ليش؟ أنا أعتقد اليوم الليلة ماشي الجو نفسجية يقعون أكثر. شوية. شدة بردة. يعني صار تجربة. قبل 27 ما صدقت. أي نعم. يعني أول مرة. لا والله عدد جيد يعني شد الفرحة ضحك. إذا من 27 10 نعتبر جيد. نعم. سيدي بس 10 حطات احنا مش بس مثل 9 حطات 10 اللي قضبتوا لنا طيارين. ما على 4 انجليزي او 2 أمريكان 1 إنجليزي حتى الآن هسه. على شكل شيء. 4 واحد منهم إنجليزي شايلين 5000 باور كلمة يهربها إلى 5000. الامريكي يجوز اللي يوقعوا البارحة بالليل يضمون نفسهم. انا خبر سيدي على التنظيم الحزبي بالمدائن لانه سقطت عدد هناك من القاهره فقلت لهم يتجولون بالقرى. بس بعد راح جاي كان مبين. الحرس يجون. هم من أنتم معنا تصور يعني من يومهم؟ وقعت قدامكم؟ أنا شفت شيء. أنا قاعد يقول. قريبين مني. يعني لا ما أدري شيء يعني الساحة ما العجيب يعني شو هالمعركة ما إلها نفس الرهبة بنفوس الناس الشيء اللي هوشوا به الأمريكان. أمريكا عدو أمريكا. شيء يعني ما أدري إيش أخبار العرب، ما جت شيء، ما حد طلع والله مظاهرات. طالعين مظاهرات سيدي، طالعين بالأردن مكسرين بيت السفير المصري، طالعين الجزائر. احنا الصبح بدينا بس ما لحقنا اليوم. احنا في بيان اليوم من راد عدن وحرض المؤمنين. اي نعم. هاي العرب والمسلمين. حرض المؤمنين عن القتال. ولو انا متاكد راح يصير لان زين قبل 3 ايام المؤتمر مع الجماعه. اي يعني كل شيء. اي هو احد الاهداف. بس فهد دعس. كانت تحديدك قبل من زمان
من قلنا له بالشهر ما يتعسي مم. يعني لو لنا الخبر قلت لي هذا بعد قطع لازال عرف احنا انه هو متابع علينا إيه. انتهى ضحكتنا والله القرار مو قراره. اي بس فات والله يقدر كان ينتهي بس اشرح لكم رفاق، يعني حتى الان القوات البرية مالتهم مثل ما ورد بالبيان، يعني ماكو شيء محدد. فصل من وشات مع ذلك اريد اتاكد هسه حامد، نعم. يعني شوف لي فريق على حتى الرفاق يطلعون على اخر شيء. فهم قد يدرسون، يعني يدرسون النتائج نتائج القصف الجوي خلال هاليومين، ويشوفون شو ترتب عليها بالجوانب العملية والنفسية، وعلى ضوء يخطون الخطوة البرية. أو إنه مثل تحليلنا البارحة اللي بالرسالة اللي ما وديعت بنفس الليلة، وزين ما وديعت بنفس الليلة، الصبح ذاع رفيق. نعم سيدي. أبا وطن المراسلين يعني الصبح صار تقوى فرض أقوى وصار إشارة أنه كتبت البارحة ودققت أثناء الثورة. اجتمع مجلس الأمن فيستمرون بالقتال. أنا من رأيي إذا اجتمع مجلس الأمن وطلب إيقاف القتال، احنا ما نرفض لكن ما نوافق، لأنه جاء دور السعودية، يعني جاء دور السعودية والآن بدأت الحرب، يعني أي شيء جائز. على بس اريد الله يساعدك، اريد اتاكد لو القطعات البريه على معلومات اللي طلعت من يمكم، لان ما سووا تماس. لازم موقف بس اكو قصف فدا ورا طلعت سيادتك على الفيلق الثالث وعلى الفرقه لا الثالث والفرقه 31 فيلق السابق. مدفعي؟ لا سيدي جوي. اي يعني اذا بس جوي. اي نعم بس جوي. على وايد هناك قصف الجوي حتى يخفف عن يعني الاهداف الاقتصاديه. يا سيدي قصف جوي يعني مو مركز، لكن يفوت تضرب تطلع منثر على القطعات الفيلق الثالث بشكل خاص، والفرقه 31 الفيلق السابق اللي هي سيدي يمين حفر المطر. هذا الناس اذا يستهدفوه هم اذا عندهم تخطيط، يعني هذا القصف اليوم يعني يجوز بالليل يضربون جناح السابع الليبان. هو سيدي هي اول ما ذكر السابع او انه يداومون خبرونا انه قطعات بريه مقتربه على السابع هي ما قبلها الفرقه. بعدين وقفت ما تقبلها فبلشوا بس يضربون. المدفعيه اذا بعيده مدفعيتهم لازم خارج المدفع. سيدي اكيد خارج. بس احنا جماعتنا الصور استخدموا صواريخ اليوم. هاي سيدي اللي قلت لك عليها على اساس مسوي الموقف على اساس الصواريخ قاعد تنطلق من اتجاهنا باتجاه الغرب. طلعت اللون لون يعني مقدرة اللون. المدفعية صواريخ قاعدة فيها كويس. جميل دعم. وين سيدي الموقف بعد خروج سيادتك من هذه السنة؟ طياراتنا الويلات خوم ودا يزجون بيها أعداد كبيرة. تقديم. لا سيدي ليش؟ هسه مطلوبة بالمطارات هاي القنابل العنقودية. تقريبا سيدي مطار الجليبة مطار علي اللي بالناصرية وقاعدة وحدة بالشعيبة 3 منطقة. يعني الطائرة البيضاء تطلع ما لم تعالج هذين والله أنا مرتاح خلي يغلقوها بس لها الصواريخ يطلعون قاعدة أبو عبيدة نريد نحتفظ بقوتنا الجوية لوقت المناسب. أبو عبيدة بالكتب. لا الفرق اللي سبق أن شكلناه في إصلاح المطارات ومعالجة القنابل تحركت لنا موجودة ويفترض تعالج. هسه قالوا الفرق اللي في هذا الأرض هي قاعدة تشتغل. لأنه هي بالإنذار. نعم سيدي. قلنا لهم أما على الهاتف التجمع في مكانات قريبة من القواعد أو إنه أنتم فورا ما تبدأ الغارات تجون رأسا على مكاناتكم وفيها آلية دقيقة جدا. مبلغة وصار عليه ممارسة يا سيدي. خوش بس أريدك تتأكد مقاعد القوة الجوية.
على الموضوع هذا بالذات. قول له يعني الفرق اللي تعالج القنابل المنفلقة وتعالج المطارات بعد ما علمت القنابل موجودة شغالة صورة صحيحة. تنطينا خبر. بس ما قلنا سيدي ضربوا على الحاملات طائرات. الهجوم البري لا لا يعني هسه من ضمن العمل الحرب النفسية يعني المؤكدة النفسية يقول لك إذا ضربنا لنا قطعة حرب تحتية أمريكية. بس عادل تدري هذا بالطيار لازم عنده على الأقل مكان التخميني ما راح يدور اكيد لازم يصير. مو يدور. نعم يقع لأنه يوضعه. سيدي بعدين ويا الاسطول مال قطع خاصه بس للدفاع الجوي. اي طبعا. حلو. ايه هين فهمت. الهجوم البري سيدي اتاكد وخاف. بس هي الهجوم البري مضطرين يطلعوا فوق القاع مش أنا قصدي كشيء نفسي احنا مثل ما اتفقنا قبل تكون هذه الاعصاب نحتفظ بحلقات الحيويه مالتنا نعرف شلون نوجعهم بيه. بس اليوم لمعلوماتكم ترى تل ابيب والمدن الرئيسيه باسرائيل راح تنضرب بالصواريخ كلها تضرب. صواريخ تقليديه. صواريخ تقليديه يعني معكبيش الروس الاخرى مقابل الروس هم يستخدمون حتى تشبش المعركه. يعني خلص هذا وقتها بعد تفرق لنا 200 طائرة زايدة 200 طائرة ناقصة وبعدين إسرائيل يشتغل تحتفظ بقوتها خل تجي الولد ما طولهم بحيلهم اشترك ويا الناس. احنا ضربنا سيف اهداف بالسعودية وبعض المصافي السعودية يعني. وراها ترى راح ندار على المدن السعودية. ليش ورانا؟ يعني ضربة انطينا ان نركز على اسرائيل ان نكسر عظم بنت امريكا. خلى الغرب كله يحج ينقل الموت اللي صار فيهم. وراها نقسم نوزع شيء يستمر يشغل اسرائيل وشيء يستمر يشغل السعودية. مو هيك ولا؟ يعني الرياض جدة يعني كل المدن اللي صواريخ نتصلها راح نضربها. عدا مكة المكرمة والمدينة المنورة طبعا هذه ما لها. لكن اليوم طلع برنامج سنة المرض بالمدينة يقول شنو رأيك بالعنوان وين قالت له احنا مريض حرب العراق. احنا يوميا نروح لله عليه وسلم نستجير به من ما يخلي الحرب يعني. قال لها كرر علينا قلت له كرر علينا نفس الجواب. سعودي؟ ايه سعودي. قواعدنا مع صواريخ سالمة ان شاء الله. كلها سالمة. بس إسرائيل كم مرة أعلنوا عن القواعد إنه ضاربين قواعد. هاي الصاروخ أصغر غير بعيدة المدى؟ نعم. هاي الصواريخ بعيدة المدى طلعناها لهم إياها لمدة شهر كامل. تفرجوا عليها صوروها من كمنت إنه الحرب راح تصير دزيت على الصواريخ. قلت له ماري الصواريخ يعني صاروخ واحد ما ينعرف مكانه هو وين. واتفقت وياه شلون يوزعهن وحاطهن ولا صاروخ انضرب. كل هذا الغرض. هذه قوتهم كثير جدا. هسه عاد راح يطلعون الولاد بكامل قوتهم. إن شاء الله. ونبلش. هذه مباشر. أنا لو أعرف أعصابكم تتحمل شان أخليهم يومين 3 4 يلا نبدأ. لا سيدي. لا سيدي. أحسن خطأ. بالعكس يعني وشنو اللي صار إذا باجي. فهسه الليلة هاي إن شاء الله يضربوهم البلد. أهداف عسكرية. والله ما احنا تدري بهالعمامة الكبيرة
المدن الإسرائيلية أهداف. هم عندهم ثبت الأهداف الرئيسية من قراءة الحكومة، يعني المصانع الرئيسية وإلى آخره، بس هي راح تجي. احنا نقول على اهداف الجدول السابق. احنا عم نقول احنا نعلن اهداف زي كذا، واذا تقع على مناطق سكانيه يصير بعدين الأراضي السلعات هذه. هم راح يردون علينا ايضا بالصواريخ. نعم. لا عندهم نوع آخر. بيرشينج هم عندهم. بيرشينج بيرشينج عندهم بيرشينج. قديم عندهم بيرشينج. من زمان. من زمان. بيرشينج الامريكي. بيرشينج ما اظن يوصل بغداد. بيرشينج 520. يوصل 520 بس الريحة ممكن يوصل. بيرشينج يوصل الحبانية. نعم، فلوجة الحبانية. بس الأريحة يمكن يوصل هذا. هم حتما بالفترة انطوهم صواريخ. هم تسليحهم. ايه. ما الوجه لنا من ذهاب للسعودية؟ رسمي. أبو أحمد بعد ما تسوي الحج. الكلمة نسيت عليها. لا أقصد الشعب. المواثيق والعقود. الشعب مو الحكومة. نسوي فوضى بالسعودية باكر. مثل ما كنا نسوي لإيران. ايه. اليوم انتم صار ضربتونا حكومتكم ضربتنا اليوم ضربت بغداد وضربت المدينة الفلانية والمدينة الفلانية. سووا هلا. ويا الكافر واحنا راح المدن التالية ونعد لهم 30 مدينة 40 مدينة من هذه موضوعة تحت ضرب. ايش نضرب من هذا الله نسوي فوضى هذول يتحملون الضرر. والله ما دام ناويين نضربهم خلي الفوضى تصير بها ضرب. يعني نضربهم وتصير الفوضى اقوى من يتحولوا. شيء غلط. فرقنا جاهزة، هاي الفرق تصلح مطارات بس. واجباتها الأساسية هو تصليح المطارات فيما إذا استخدموا العدو قنابل ولا حسب حساب إنه قنابل غير المنفذة أيضا لازم تعالج. عندهم زي الرعاية معالجة القنابل قاعد تشتغل الآن. موجودة هاي ملاكات كل القواعد الجوية. هالقنابلات سيدي هي يعني تاخذ توقيتات مختلفة ويديموها بين فترة وفترة هم يذبونها. ترقد تتفجر بين فترات مختلفة، يعالجوها جماعة معالجة القنابل وليس الفرق اللي تفضل سيادتك بها. يجي على أساس تصليح المطارات لما يصير لها حفر. وجاهزة بس ما استخدموا إلى حد يعني وما احتاجناها. لأن ما ضربوا قنابل هذه تسوي أعماق تحفر المدارج. إن شاء الله. احنا نركز ضرباتنا على عدد من المدن ووراها نعلن الفكرة اللي قلتها. يعني نحط عدد من المدن نعطيهم دليل ونعطيهم دليل يعرفون يشوفون مستواها ونعلن نقول فيه احنا ما اخذنا نعمل لانه الصواريخ ربما تؤذي بعض الناس بس ارادوها حكام السعودية فالشعب اذا يوجه اللوم فيوجهه الى الحكام. معتدين. الطائف إذا يوصل ونستمر. والله ما تحضرني عدد المدن بس عدد كبير اتصلوا الصواريخ. يعني هذول الرياض توصل شيء جماعة الرياض توصل. اي بالكويت. وعدنا احنا يعني عدنا مستطلعين مكانات في كل العراق. الشغل عليهم من اكثر من موقع. جماعة كانوا كلهم يخسون. اي والله يخسون. اللي يرجع صاروخ بالطائف جماعة تقول لا تجيب شيء دليل. هم حتى بالرياض احنا شعبنا مطعم. شايف. هي عبارهم المظلة الأمريكية تحميهم. في من الإخوان بيقول الحياة لما كنا براسي حياة في بغداد حقيقي. جولة سيد الرئيس وزيارة سيد المؤسسة أنا زيت عن مراد. أنا رحت على مستشفى بها مرضى وإلى آخره
بس خفت لا يستخدمون الروح للمستشفى، يقولون لازم احد اعضاء القيادة او انه فلان راح للمستشفى ويظن انه هو انه الحياه الطبيعيه، بدليل انه السيد الرئيس جاء الاذاعه والتلفزيون وهم دايش صحيح شايفوني؟ اجانب؟ ايه قال انا شفت الرئيس صدام حسين وهي وزير الاعلام. انا طلعت انا فاتت قلت بث هذه الرساله ورا ما اشتغلت القسم الاول على اول، فهو من مشى التاسيات اللي تمشي وانا طلعت من ذاك الباب، فعبرها قال ده يمشي بالاذاعه والتلفزيون والحياه الطبيعيه ومترهين برامجهم اعتياديه، وبداوا يشوشون عن الاذاعات المعاديه. يعني ما عندهم شيء. فسوت حاله نفسيه بالخارج جيده جدا. كلش يعني من المناطق اللي تجولنا بها يعني من اصبح هنا في هذه. بس الزياره اخذت بالطابع يعني صدفه درهم وبس صارت موضوع. وين على القوة الجوية الولايات لا ممتاز. قاربين مقرهم، بس الحمد لله بالريش كلها بالريش. تمرينا عليهم، تدري هسه معركتنا هي جوية. دفاع جوي فواحد وين يروح مرينا يوم. مرينا على القصر الغاربي مازين. ايش هذا؟ جناح يعني كلها ماشية. بس هذا والله ما لازم نصلح. والله إلا نسوي مزار. أول قصر. ما نخلي كل من يجي نقول له ونخليه مثل آثار بابل. مرة كل من يجي يروح هناك يزور. هذا مقر الرئيس صاروخ صغير ولا يجي مخليه وعبالك من هو؟ هذا القذافي هو منين؟ هاي يتمنى ينطي شي معركة. يعني هو شاف تعكيد بالليل على القصر. يعني القصر ما بي أجهزة بث حتى يجي الصاروخ على الذبذبة أو تجي الطيارة على الذبذبة. الشاعلين أظن القبة مالته. الشاعلين القبة مالته جاء نضرب القبة مالته. القصر كل ما كان نبي ذبذبة بالليل. سوينا له حماية من الكروز. الحماية الحديدية يمكن هي يعني ساعدتهم أكثر مما جزء درس لنا من الله يقول معليش ما أريد أحميكم معليش أنتم تسوون حماية. بينما المكانات اللي ما سوينا لها حماية كلها أمورها يعني ضاربين قنبلة طائرة لو صاروخ. والله بزيادة لسه ما سويت تحليل بس الضرر كبير. لأن مال القيادة القومية أظن صاروخ. صاروخ من هذا الكروز. القيادة القومية مضبط؟ مصيبة واحد والثاني وقع بالشارع أو البرج صار من مجمع الاتصالات هي كلها صواريخ نوعين، اما تطلق عن بعد جدا الكروز، او ان الطائرة تكون خارج مدى الصواريخ وتطلق من الطائرة على الاهداف. مجمع دجلة سيادة الرئيس صاروخين بين بيتي وبين بيت الرفيق اللطيف، وأنا البارحة فقط اللي بعد ما رحنا خرجت البارحة بالتسعة اللي طلعت منك. انفجرت؟ هي ما فجرات يعني صار الضرب وطلعت. ركبت السيارة وعلى شبابيك انكسرت مع كل نحمد الله على كل شيء. الحمد لله. يندرجوها السعوديين الكويتيين يندرجوهم كلهم سكناهم بها. سكناهم بها اضطروا بها. يعني 3 مرات. أولا اللي يبدو لي أنه هاي الإذاعات بثلاث وانتقال ولندن وواشنطن يعني مشوش الناس يعني الناس ما مأثر بيهم القصف الفعلي بقدر ما هذا السماع والحجم وكذا. يعني ما أدري إذا احنا الإمكانية الآن بالأول ما مشوش عنهم، بس الآن يعني إذا نقدر إذا ممكن. والله ما عليك جاوبكم مرة في التعريف.
شيء ثاني صوت امريكا احنا نشوف اليوم انا الصبح 5 وجيب والله يعني اتصالات تقطع ونقدر احنا نشوف يعني نناول من مكان لمكان. بس هي يعني عندي احتمال انه هم تنضرب اذاعاتي راح اشغل الحمايه الالكترونيه اذاعه يعني حتى يستمر البث. اي يعني الافضليه وين؟ التشويش ولا انا بث؟ تبقى شغاله الى اخر. بس اريدك تخلي شيء احتياط ما يبث حتى لا يندلوا، يعني بحيث اخر شيء هذا واحد يستخدم. اخر شيء لان هذول عندهم التفوق التكنولوجي، كل ما يشوفون جاء اجهزه بث يجوني يسرقطون عليه الشمس. اخر شيء السيارات، والسيارات سويت لها ربط مركزي يعني مو كذا يعني حطيت بالبصره وبالعماره وبالكوت وبغداد وبالموصل وكركوك والمثنى وبابل وبالرمادي، فتبث من بغداد وتستلم وتبث يعني مقويات يعني المركزي بغداد. فهذه خليتها اخر شيء من ما يظهر شيء نقعد بهاي السياره ننطي لان المحطات وهي قدراتها مو هي قدرات عاليه، وهي اصلا يسمونها محطه البوابه من اشتريناها هي الضبط الكتلوي محطوطات في مكان مضمون صغيره مو كبيره بالكرفان كل وحده. المرحله الثانيه اللي هي بعد الكبار صار عليهم شيء. بس تنتبه من يجيك وقت ان شاء الله ما تصل الامور الى هذه الحاله اللي تستوجب ان نستخدمها، لازم تكون بحاله حركه. سيارات صعبه يعني لا يستمكنوا لك ما شغلها لانه لا هي في حاله التشغيل. اي ما يمكن 3 ايام يلا انصب السياره اشرعها وهي الاريالات والكذا والى اخره. بس سوينا الغش يعني استمكان الكتروني. يعرفون انه بالاستمكان الالكتروني الذبذبه انه هاي في هذا المكان يوجهون عليه احاول سيدي ان شاء الله احاول يعني يدرسها ويا الفريق العمل. نعم سيدي. ان تنتقل يوميا مكان فدين مالتك يجون فريق العمل يقعد وتقول له هذه شلون ممكن ان تستمكن هذه الاذاعات وهو يحكي لك كل شيء عنده. هو سيدي ويانا يعني لجنه وهو سيادته مرض. اي بس من هسه حتى الصوره لما تكون عندك تعرف شلون تصطدف بما ينبغي من تهيئ. هو الخطه من وضعناها رجل يعني مستقبل الثاني هذا موجود عندي وش مسوي؟ فانت شو تعدل؟ لانه انا مو فني بس من تجربتي هاي صار لي فتره طويله فهو انطى توجيهات وانا ان شاء الله سيادتك يعرض الخطه مره ثانيه عليه وتعديلات. نعم. شيء ثاني من إسقاط منشآت التحميل السعودية إذا انظرت هذا شيء معنوي مو معنوي وما يكون يعني ما يطلق الشيء منشآت التحميل هذه يعني احنا باشرنا بالنفط، بلغنا النفط اللي يغرق الخليج ونشأ له، بس هذه ترى ضمن الأهداف يعني ضمن الأهداف اللي حاطيها بس انطونا مجال. نعم طول مجال. النقطة الثالثة أنه لو يوجه نداء موظفين الدولة لازم يلتحقوا بأعمالهم اليوم ما دوري حتى ترجع الحياة الطبيعية إنه موظفين لا تكون واحد مكان. هم احنا هم لازم نراعي جانب من وضع الموظفين يعني خاصة البعض منهم في مركز بغداد وبمكانات حساسة. والعراقيين ترى لسانهم طويل يشوفون الوزير ما موجود وهم قاعدين نفس المقام هي قد هذه تأثر على نفسيتهم يعني هذا
يعني واحد هي البرحة حتى الوزير بدأت الحرب اكو ناس عندهم عوائل عندهم اطفال يعني نعطيهم 3-4 ايام خليه يومين ايه هينا يعني حتى لا يصير عندنا شيء بالخبز بالنفايات بالكذا اكو خدمات يعني حتى لا 3-4 ايام ما يخلوا خلي يستقرون بعد اكثر نفسيا. يومين 3-4 ايام وقسم منهم ممكن يتقلص وقسم حسب توجيه الرئاسة. يعني هسه سيدي الشعور بالخوف ان وجد يعني هو من احتمالات الضربة الكتلوية مو من هاي فلما يطمئنون انه ماكو شيء من هذا القبيل الناس تطمئن اكثر لانه هذه ما تيجي سيارة وتضرب صاروخ هذه ما تاثر على العالم وعلى هالبلدات لانه مجربيها يعني مضروبة رسائل الطائرات والصواريخ فخلي يستقرون نفسيا 4-5 ايام اسبوع بعد. وتوجيه الرئاسة سيدي الديجي انه الوزير المختص هو يقدر شنو الحاجة الاستاف اللي يحتاج لإدامة زخم الحرب. يعني ما هو جايب ناس وقعدتهم على اشياء بسيطة ماكو مبرر البقاء يعني هو بيتخلص من يعني الاساس هو ان تستمر واجبات الدولة بأقل ما يمكن من الموظفين والوزير هو اللي يضع الجدول واحنا كل احنا سويناها ثانيا اكو مقرات بديله. المقرات البديله اللي بالنسبه للوزارات هي اللي تقدر تسير امور الوزاره بحيث ما تتوقف من قبل الموظفين وحسب الحاجه وحسب تقدير الوزير يعني رايي كان لي انا اتذكر سويناها اثناء الحرب مع ايران بالاعلام الدعايه ما لازم نقتصر فقط على صدور البيان الرسمي بين البيانين تسقط طائره لا خبر سقطت طائره يعني الى ان يجي البيان يعني المواطن يسمع معلومات واخبار بين بيان وبيان لانه يجوز باليوم تصدر بيانات لا يعني هسه في الغالب بيانين او بيان لازم المواطن يظل ينتظر الى الساعه 6 حتى يجي البيان كل ما يحصل شيء ولو هذا يذاع يقطع التلفزيون هذا باثناء الحرب مع ايران اتذكر الجلال جهد فيه لانه حتى المواطن دائما يغذى بمعلوماته يظل يتابع ذاته. نعم قضايا الايمانيه جدا شيء آخر سيادتك كلفتني نسوي رسالة للبابا. البابا سويتها ونزلت الرفيق حمد نزلت لي اياها. عندي السنة إذا تحب تشوفها هسه وبعدين على راحتك. قرآن يا حي. مختصرة سويتها سيدي. بس هسه راح تروح بعد الأحداث. لا احنا اشرنا عليها. فنشير نقول انه مع انه الحرب قد بدأ المجرمون فاننا نشكر مشاعركم الى اخره والشكل. واطلعتوا على الرسالة التي وجهتموها الي بتاريخ 15 من كانون الثاني 91 ونظرا للمشاغل التي تقدرونها في هذه الظروف فلم اتمكن من اعداد الاجابة عليها الا اليوم. نذكر اذا اليوم وبعد ان وقع العدوان العسكري الذي تقوده الولايات المتحدة على العراق. إنكم تعرفون بأننا منذ بدء ما يسمى بأزمة الخليج دعونا إلى الحوار وإلى البحث السياسي المعمق في قضايا المنطقة من أجل الوصول إلى سلام عادل وشامل ودائم في كل المنطقة وخاصة إنهاء مأساة الشعب العربي الفلسطيني المتواصلة منذ عشرات السنين واستعادة أرضه المغتصبة وتحقيق أمانيه المشروعة بالحرية والسيادة والاستقلال. كما تعرفون بأن رئيس الولايات المتحدة الأمريكية الذي يمثل في عالم اليوم دور الشيطان اللئيم هو الذي رفض الحوار ورفض البحث الجاد المخلص في قضايا المنطقة لأنه يريد هو وحلفائه من المجرمين الصهاينة وغيرهم من دعاة الشر والعدوان في الدول الرأسمالية المغرقة في الطمع واللؤم الإبقاء على سيطرتهم الغاشمة على المنطقة ونهب ثروات شعوبها. وقد صعد رئيس الولايات المتحدة لهجة الحرب وحشد قواته في الأراضي العربية والإسلامية المقدسة وهي حالة ليس لها سابقة سوى محاولة أبرهة الحبشي غزو الكعبة منذ أكثر من 14 قرنا فأنزل الله عليه اللعنة وأباد جيشه عندما أنزل عليه منذ 15 قرنا منذ أكثر من 14 منذ 15 قرنا فأنزل
الله عليه اللعنة وأباد جيشه عندما أنزل عليه طيرا أبابيل الذي ضربه بحجارة من سجيل كما جاء في القرآن الكريم. وعندما دعا رئيس الذي رماه من سجيل بحجارة من سجيل. وعندما دعا رئيس الولايات المتحدة للحوار تصرف بالأمر من منطلق الغرور والعنجهية، كما أن اللقاء الذي تم بين وزيري خارجيتينا في جنيف كان هدف رئيس الولايات المتحدة الأمريكية منه واتخاذه ذريعة للعدوان، وقد رفض اقتراحنا بمواصلة الحوار، وها هو الآن يرتكب جريمته القذرة بالعدوان على شعبنا وبلادنا. إننا نقدر دعوتكم إلى الحوار والسلام، وهذا أول واجبات المؤمن وأول واجبات رجل الدين، وأؤكد لكم جوهر موقفنا أننا دعاة سلام ودعاة حوار وتعايش بين الشعوب التي قال الله تعالى عنها في كتابه العزيز: وخلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العظيم. غير أننا في الوقت نفسه دعاة حق، وقد أوصانا الله تعالى بأن نجاهد في سبيل الحق والعدالة مهما كلفنا ذلك من تضحيات. وها نحن نخوض المعركة الشريفة دفاعا عن بلادنا وسيادتنا وحقوقنا وندافع وها نحن نخوض المعركة الشريفة دفاعا عن بلادنا وسيادتنا وحقوقنا وندافع عن مقدساتنا، وإن الله لناصرنا ومن ينصره الله فلا غالب له. لقد كتب الله علينا الجهاد في سبيل الحق، وإننا نهتدي بقوله تعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. صدق الله العظيم. وختاما فإنني أرجو أن تواصلوا عملكم مع كل المؤمنين بالواحد الأحد وكل دعاة السلام والعدالة إلى إدانة العدوان الأمريكي الغاشم ومن يشارك فيه من الأشرار الطامعين، لترتفع راية الحق والعدالة والسلام عالية لا في العراق والوطن العربي حسب، بل وفي كل مناطق العالم التي تريد الرأسمالية الطامعة والإمبريالية الغاشمة إخضاعها لإرادتها الشريرة. والسلام عليكم. الرأسمالية الطامعة والإمبريالية ليش؟ الغاشمة والصهيونية التوسعية العدوانية العدوانية التوسعية عنصرية التوسع. ماشي. توقيع نحط هذا مال عبد الله المؤمن صدام حسين لو بس صدام حسين كيف هذه احنا نذيعها بالراديو، لان هو ذاعها بالراديو ونسلمها لسفيرهم بغداد موجود السفير. ولا نذيعها بالراديو بالوقت. بسلمها. نسلمها للسفير. لأنه بالوقت تخلق تشويش عند خاف يفسروها نوع من الكسرة المواطنين عندنا ناس. إذا نسلمها بس نقول له بلا توقيع، لأنه هذه السيد الرئيس مشغول وكذا، بس هذه نسخة رسمية. لا شو كنت جيب أحط لك التوقيع عليه؟ لا مو هاي ورق عادي ما كذا يصير. هي احنا تعتبر رسمي، لأن هو ما نزلنا رسالة موقعة وشكل رسمي. ماشي. احنا شوية اتصالاتنا مع العالم الخارجي انقطعت. هو اشغال بالعالم الخارجي يعني؟ لا عدنا اليوم انا سويت توجيهات للسفراء كل النوعيات، يعني للعرب توجيهات شكل، للسفراء بالدول الاسلامية شكل، وبالدول الاخرى شكل ضمن التوجيه العام النشاط والتعبئة. دزيناها للأردن يعني هناك واخذت ارسال نسخة منها. الجهاز يعني نريد امر سيادتك ايضا حتى ما يصير في جدل موجود بالامن الخاص يعطونا يعني نقدر نتصل بالعالم الخارجي موجوده ساعدنا يعني حسب يعني اهميته في خطه الطوارئ، يعني لازم اطلع هم يعني اي حلقه حاطين جزء حاطين اظن حلقه الطوارئ الاتصالي. لا اذا ما ارتك لا بس انا عندي اثنين. ورفيق محمد عنده بس اليوم المفروض اليوم يوصلن للاردن، يعني عن طريق الاردن استورد، فالمفروض اليوم انه يوصل الاردن.
إذا وصلت السيارة هناك السفارة تجيبهم سيارة. كل الأحوال خلي يشوف حامد ويا الأمن الخاص يشوف إذا ما لها موقع مهم مفضل على استخدامك فتروح له. نعم. سيدي تعرف سيادتك هسه مثلا افرض الرئيس الجزائري يريد يقدم لنا شيء مثلا غير راح يستدعي قائم الاعمال او يريد شلون يوصل، فلازم احنا يكون عندنا شيء يعني نبقى على تواصل مع العالم او اي حاجه. سووا استنفار في الجيش الجزائري، سووا استنفار الشعب مو على لا الجيش تحسبا لا إسرائيل على الجزائر أن تتوسع المعركة وتأتي إسرائيل على الجزائر. غورباتشوف نزل لك رسالة، نزلنا صورتها الصبح. السفير السوفيتي جاء رسالة شفهية يقول انه احنا حاولنا ويا الامريكان انه بعد وقف العمليات العسكرية حاولنا ان الامريكان يتوقفوا وينطوا مهلة لتنفيذ قرارات مجلس الامن ولكن فشلنا وبها مناشدة لتنفيذ قرارات مجلس الامن. فقال لي شنو رد فعلك؟ قلت لا والله استلمناها في الرسالة. يعني الشعب هم اللي سمعوا من هذول الناس تقديرات انه امريكا بدات الحرب قالوا العراق ينسحب. فهم مثل ما قبل ال 15 اشتغلت اليابو مالتهم 15 يعني اول صرخه من الاتحاد السوفيتي. كلهم ادوار. شفت الميتران شلون مثل من بداية الحرب يعني لو شوية عن نص كان كل الأمور وصلت إلى ما له تأثير لا في ذلك. فرنسا يتسلم مع الوقت بالشق المقبل عليه كلها. حسني مثلا عنده فائدة. أول إذاعة بعد ضربة هم قالوا احنا مبلغين حسني هذه كانت السوريين. أول إذاعة سوريا قبل الكل داعت الضرب. بس حسني يعرف قبل الضرب. المصريين وراء المصريين بس السوريين أول ناس يدخلوا. بس هم بقيت السوفيت ساعة في مبلغ كلف هيك اللي خاطر عبد هذه في سياسة الأخيرة عندنا مبلغهم بالتصميم. لا توقيت. توقيت لا بس بالتصميم.